بسم الله الرحمن الرحيم قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسنا علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين قالوا فما جزاؤه إن قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرج من ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين المالك إلا في دين المالك إلا أن يشاء الله في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم